عسلامة، كنت عرفنا بروحك. عبد اللطيف، سائح من الجزائر. مرحبا بك في تونس. كيفاش يرى المجتمع الجزائري علاقته مع المجتمع المغربي؟ علاقة جد طيبة، وعلاقة شغل إسلام وأخوة، والعلاقة اللي بين شغل الدولتين هذيك احنا ما تهمناش. ما في علاقة بالصحراء. بالصحراء كيف فاهمة، دوك هما الصحراء هذيك بلادهم، وحنايا حنا ما يهمناش زعما دوك هذا مغربي ولا جزائري، الصح كاع انه هذا مسلم وما شاء، كيف فاهمة. هما اشقاء زاد معناتها. اشقاء، وحنا جمعنا الاسلام وجمعنا الله عز وجل، هذا ما كان. عندكم برشا انساب بيناتكم؟ كاين انساب، ماشي الكثرة من تونس، ماشي من الجزائر. هنا من تونس عندنا بزاف انساب. انا هذا صاحبي اللي راه معايا جدو تونسي، هو اللي سماه منذر. منذر في تونس يسموه منذر، او جدو تونسي هو اللي سماه منذر. نرجع في علاقة بالمجتمع او معناتها المجتمع المغاربي. كيفاش ترى انت عندك اصدقاء مغاربة؟ لا، ما عنديش اصدقاء مغاربة، وما تونسيين ما عنديش. بحكم زاد انت مقيم بالجزائر العاصمة. العاصمة، مقيم الجزائر العاصمة، واول مرة نجي لهنا لتونس. هذه اول زيارة لك اول زيارة. نعم. كيفاش تراها؟ لا ما شاء الله، والله راني باغي نعاود نجي. قداش عندك هوني؟ 6 ايام. ومشيت؟ غير منا، غير هنا، غير في العاصمة. العاصمة برك، العاصمة، غير في البيبان، باب البحر، باب سويقه، باب. شنو رايك في الماكلة؟ ما شاء الله، ما ماكله اللي عجبتني تسمى انا اللي بغيتها اللبلابي. افضل هو وهذاك الكفتاجي. وشنو البلايص تخمم انك تمشي لهم في تونس؟ في نابل ورادس قالوا لي مليحة، نابل قالوا لي فيها التحواس، فيها les hôtels، فيها. انا باغي نروح ان شاء الله. معناتها محدد انك جاي مرة اخرى لتونس؟ نعم. ناوي تجي مرة اخرى؟ ناوي باذن الله. وصديقك ديما يجي لتونس؟ لا، اول مرة كذلك معايا. زوز اول مرة. زوج اول مرة. شنو اللي خليكم تقرروا انكم تجيو؟ ال change هذاك تاع 750 فائدة تاع 300 اورو، هذاك جينا حوسنا بها. OK، كيفاش معناتها غير انك درت هنا في وسط البلاد والماكله اللي هذوما زوز لعبوا كفتاجي ولا بلابي، شنو الحاجة هكا اللي درت لك مختلفة عن المجتمع الجزائري؟ الماكلة، وهنا ال mentalité هنا شغل متفتحين بزاف. انا نعرف اللي مع الجزائر centre زاد عندهم معناتها ال mentalité متفتحه. ماشي متفتحه والله ما انا كان la différence بين هنايا وبين تونس وبين الجزائر عفسه واحدة اخرى، شغل هذه هكذا وهذه هكذا، تسمى علاقة ماشي كاع كيف كيف. هنا مختلفين برشا برشا برشا. هنا شغل نكذب الفسق بزاف بزاف، صوالح بزاف. كيما شنو مثلا؟ هنا حنا عندنا في الجزائر نساء ما يخدموش بزاف، يخدموا غير في عفايس باينين، شغل عفايس باينين. بصح هنايا تلقاها في قهوة، تلقاها في بار، تلقاها برا، شغل فهمتي؟ تلقاها نساء برشا في برشا. نعم، ماشي كيما الجزائر، الجزائر شغل رجال اكثر. بارك الله. وغير هذا شنو هي اخر حاجة؟ اخر حاجة انا راني حايب نعاود نولي تونس، باغي نعاود نولي في جانفي نولي باذن الله. اي شنو هي غير موضوع انه تواجد النساء في اكثر من مهنة ظاهره وباينه للناس، شنو هي حاجة اخرى ضرت لك مختلفة ياسر ولا bizarre ولا؟ ما كاش والله، ما كاين شغل العقلية برك، la mentalité لهنايا وليها ماشي هنا، parce que شغل zone touristique، راك فاهم؟ تما شغل يصير التفتح، فهمتي؟ شغل يكون تفتح بين، parce que الشعب يتبدل. اعطينا مواقف معينة مثلا شفت انها فيها التفتح. فيها تفتح زعما واحد يكون يمشي مع وحده برا يبوسها normal. حنا في الجزائر ما كاش، يضربوك، يسيبك زعما شايد وحده هكذا وتبوس فيها ولا تعمل حد شي هكذا يضربوك، ماشي كيما لهنا كاع. ولا زعما هنا تقدر تمشي وتتسب تطيح، ما كاش اللي يهضر معاك. في الجزائر عفسه صغيرة يجوا لك الناس، يجوا لك الدرك، يجوا لك الناس. هذا ما كان. لكن رغم هذا الكل، رغم هذا الكل عجبتني تونس، ونولي باذن الله في جانفي نولي. مرحبا بك. الله يحفظك، بارك الله فيك.